السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي المغاربة، خواتاتي المغربيات، نتمنى الله تكونوا على خير وبخير وفي أحسن أحوالكم يا ربي، ونهاية الأسبوع موفقة للجميع. اللي شافنا بالصدفة لأول مرة، إلا كان ممكن وعجبو الانتقاد ديالنا يتابونا معنا، واللي تفرج في الفيديو يدوب لي التعاليق، الله يسهل عليكم، و j'aime و partage لا كان في الامكان، وشكرا لكم فضلا وليس امرا. نبداو. بوكريشه بوكريشه والزهر اللي تيطلع ليهم، انا ما فهمتش هاد اليوتيوب اللي الانسان تيدير فيديوهات تافهه، تيفرق معنا كل شي حوايج اللي ما تيعطيش داك المشاهد شي حاجة اللي تنفعو. يعني حياته كما عايشه هو، مرة تيبين لك الصح، مرة تيبين لك الكذوب، ولكن تبارك الله ما شاء الله الديور الملاين الملاين تيدخلوا. يا ما يمكنش هذا الراجل باقي ما كملش عام باش خرج من الحبس. مرتو ضربت عامين، ملي ضربوا عامين هي خرجت بدار، قالت لك حكا فيها 400 متر بفراشه، قالت لك تتهضر لك عا ب6 المليون وفوق الفراش. خرج هو من الحبس باقي ما تسارح منا شرا طوموبيل، شرا دار، تبارك الله. ودابا خرجوا بهذا الفيلم، هذه خرجت بهذا الفيلم، باقي ليهم الفراش، حيت دوك الافلام كلهم اللي داروهم راه جمعوا بهم ثمن دار وطوموبيل. ودابا غيديروا انتاج واحد اخر، سيناريو واحد اخر، باش ينتجوا لنا شي مشكل باش يفرشوا هذا الدار. ومن خفيه كان اعظم، مازال العطي يعطي، مازال هاد الناس وافلامهم وال scénarios ديالهم ما غيتسالاوش. اذا هاد الناس راه غيقدروا يخرجوا على ناس اخرين، كما خرج واحد الراجل هضر في واحد المنبر صحفي، واحد الراجل في البادية قال لك هذيك نعيمه راه الناس كلهم خرجوا بغا يديروا بحالها باش يديروا الطوموبيل ويديروا الدار ويخرجوا من العروبية ويوليو لاباس. اذا بحال هاد الناس هادو اللي تيخرجوا على ناس اخرين غيقدروا شي وحدين ملي غيشوفوا هذا باقي ما كملش عام باش خرج من الحبس، الدار، طوموبيل، وعلم الله ال compte كون راه مفرقع، ايوا راه الناس غيقدروا يخرجوا عريانين باش يديروا لاباس، باش يخرجوا من الميزيريه. وسمحوا لي على التعبير هذا، الانسان باش يخرج من الميزيريه راه يقدر. الفقر راه صعيب، الفقر صعيب. لو كان هاد الناس عندهم عيش محتوى مشرف يقدروا يدخلوا بها الفلوس، اللهم لا حسد، الله يجيب لهم التيسير. لكن هاد الناس راه لا محتوى لا والو، وزعما راه انا تنظن الدولة خصها تدخل. من اين لك هذا؟ من اين لك هذا؟ واش هاد الناس هاد الفلوس اللي بالهبال راه بزاف، راه بزاف، راه الناس راه عندهم مشاريع عظمى. ما تنظنش انا ما بين ليلة وضحاها بنادم غيخرج بالملايين الصحيحه، ما يمكنش. نسمعوا الشريفه شنو تتقول الاستعطاف، ومن بعد غنسمعوا الشريف مع بنته المفاجاه. نسمعوا. النهار كامل ملي مشينا شفنا الدار وتفاهمنا مع مولاها وداك الشيء، جا للدار لهنا، كنت كنتسنى زعما نفرحو وهداك، غنمشيو لدار صغيرة وغنبداو واحد الحياة زويونه، واحد الدار زعما صغيرة نقدر انني نخدم فيها شغل. والو، شاد الفراش بحال شي دابا هاد الفيديو هذا وراه غتطلع به l'AdSense وغتدخل به الفلوس. دابا هذا محتوى شاده هذيك الصورة، ديك الصورة المصغرة اللي كاينه، حزمه مرزمه راسها بزيفت حياتي هكاك وعاطيه بالجنب وخدامه تخطب وبنادم تيتصنت ليها، وهي مدخله فلوس. جميع الحالات هي مصوره فيديو ومصوره على ظهر. سمحوا لي، راه بعد خطرات راه كاينين شي ناس اللي تيتصادفوا مع الفيديو ديالها تيشوفوه ولكن ما عجباهمش. انا تنهضر على الناس اللي عجباهم. خدامه سارحه البقر، سارحه البقر في الزريبه. نكملوا. فيسا وجالس غضبان، قلت له ياك شريتي الدار، ياك غتهنى، المفروض خصنا نفرحو، هادشي اللي كتب الله، هادشي اللي كتب الله، دابا خصنا نزيرو ونقتصدو. اويلي كثر من هادشي. المعنى. خصنا نزيرو نقتصدو، يعني باش يفرشوا خصهم يديروا هاد الافلام. هذا راه نوع من نوع ديال الاستدراج ديال دوك الناس اللي متابعينهم. دابا هي غتلوح لهم الصناره ويبداو والمشاهدة تطلع، وهما هادشي اللي خصهم. شي ما صحاب ليناش ملي غتشري الدار تولي ما كتهضرش. ايوا حنا شنو غنديرو؟ حتى حنا ما نهضرو. نحبسو علاه اختي؟ اللي عندها شي مشكل مع راجلها، اللي عندها شي مشكل مع راجلها وشرا الدار وما تيهضراش، واش غتخرج وتقابل معاها الكاميرا وترزم لنا راسها بحال رزمه الحمام وتخرج غتعاودها للناس ودير عليها فيديو تربح عليها الفلوس؟ لا لا، شنو جابك الله؟ الناس اللي مجوجين ما عندهمش مشاكل، ما عندهمش الغضبه، ما تيكونوا نقاشات كاع. نخرجوا نهضروا نديروا فيديو ونصوروا على مشاكلنا الفلوس. سيروا الله يعطيكم الدل، ما حدو رخيص، الله يغرقكم فيه حتى تيعومكم، يغطيكم ويفرشكم وتفرقوا على المداليل بحالكم. نكملوا نشوفوا زين الرجال، اب الحانون، الراجل المصون. كملوا. جا الوقت بنتي باش غادي نعلنك على واحد المفاجأة اللي غادي تعجبك إن شاء الله، وغتبدل حياتك وغتبدلوا حياتنا إن شاء الله كاملة. شريتي شي دار؟ راني شريت واحد الدار بنتي. الله أكبر، فتح الله ونصر، تبارك الله. مفاجأة. وهي قالت لي زعما ما انا والله العظيم عباد الله، واش هاد الناس واش ما عندهمش باب تيسدوا عليهم؟ راه ساكنين في الكاميرا هادو، راه ساكنين في وسط العدسات الكاميرا، في الوسط ساكنين مقلزين في وسط العدسات الكاميرا، جالسين مربعين ما تيطفيوهاش. تنظن انا تيطفيوها ملي تيكونوا يحسبوا الفلوس، ملي تيكونوا يحسبوا الفلوس الزرقاء والقرفيه هذيك اللي تيسدوا عليهم وما تيشوفهم حد، انما باش يخرجوا زعما لا حول ولا قوة الا بالله. نكملوا زعما والله العظيم لا لا زعما ما عرفتش تلف لي التعبير قسما بالله. الرجله ديال اخر الزمان. يخ غنرحلوا منطق. لا لا، هذه سيقيها على حسابي، مادام الكاميرا شاعله غير سيقيها، وكنتي الكاميرا طافية ما نعرف. شكون شرا هاد الدار بعدا؟ انا. فين؟ يعني هو المصداقية، لما كون كانت الكاميرا طافية ما كايناش مصداقية، ولكن ملي تتكون الكاميرا شاعله تتكون المصداقية. هادو الناس المصداقية، يا سبحان الله يا سبحان الله. يلا عاوني باك باش يفرج الدار، يلا سير على الله. ايوا ان شاء الله دابا تعرفي فين وغتشوفيها ان شاء الله، وراني ضربت لك الحساب حتى انت عطيتك البيت ديالك، غيكون عندك بيتك وفي دار باك، ولا قلتي غنمشي لدار با يعني دار باك، ولا جاك الخطاب غتجيبيهم دار باك. مسكين. انا بعدا انا نكون راجل ما تناسبش مع واحد بحالك، ولو تسالوا العيالات من تنهضر على راسي مع احتراماتي للبنت، ولكني مع الاسف ما عندهمش اب مشرف. سير على الله. واخيرا غتولي تقولي دار بابا وما غيلقى حد باش ما عرفتش اش متسخسخ. كضحك. لا لا، الا كنهضر معاك الا بصح هادشي فيه الضحك. وكثر من هذا، اكثر من هذا، يعني حتى ال finition مازال ما فينياش، يعني غتفينا بالذوق ديالك. ضربي على جيبك حكي جنابك. هادشي علاش خرجت السريعة خدامه تدير تيبهلا وسرق العواد، خدامه تمسكن، خدامه والله العظيم نصاب يا ربي، هما جاو الفاس نصاب يجي يقرقبوا عليك وهذيك الدار باش تبيعها وتخلص بها المحامي، اولا نتوما ما تحطوش، نتوما تفضلوا الحبس على الفلوس يمشيو لكم. سير على الله. شنو ما بغيتي انت ديري في داك البيت ديالك ديري به، يعني لا بالنسبة للزليج ولا بالنسبة للحيط ولا الصباغه ولا اي حاجة بغيتيها، اللون، ال plafond كيفاش بغيتيه. دابا هذا الراجل واش طيح كتافو تا دار هاد الدار؟ زعما واش هذا الراجل عمركم شفتوه داير ال sac à dos فوق ظهرو ومشى يضرب تماره وجا، ها هو خرج ها هو جا. زعما والله العلي العظيم الا هادو غيخرجوا على عدد من المغاربة اللي غيوليو غيقتنعوا بالتفاهه يديروها باش يخرجوا من الميزيريه. ماشي اليوتيوب ما خصوش يكون، يعني شي ناس اللي خرجوا على اليوتيوب وعطاو فكرة سيئه على اليوتيوب وعطاو افكار الناس اخرين تيخرجوا يبدعوا اكثر منهم. بطبيعة الحال الانسان ما يبقى يفكر لا في كرامة ولا في سمعه، ولا خاصو يدير الدار ويدير الطوموبيل بحال بوطحيشه، بحال الهرنوطيه، بحال زعما ما شاء الله ولا حول ولا قوة الا بالله. يا ربي يا ربي دير شي تاويل الخير، يا ربي دير شي تاويل الخير، والله يدينا في الضو، والله يدينا في الضو، ولا يتبعنا عينين ولا نسالات الناس، نكونوا بحال المسكه في نسالات الناس كما هاد الناس هادو. الله يجعل يبقى خيرها فيها. الا كان علم نتبع الفلوس ونطيح براسي واي حاجة، الا شريت دار ما نقدرش نفرح بها انا وعائلتي، ضروري خصني نخرج وندير نشعل الكاميرا ونسمع الناس شوية الانتقاد في الكلام. مرات يقولك ما عندناش، مرات يخرجك عندنا، زعما لا حول ولا قوة الا بالله. هاد البنت ما خصكش تشري لها الدار وتجي تشهيه وتجي تقول لها بيتك بذوقك بطاطا. هاد البنت اول حاجة خصك تركز لها على المستقبل ديالها، وانتم مركزين على الحيوط. قريو ولادكم ما يكونوش جاهلين بحالكم، قريو ولادكم يكونوا صالحين ليكم وللمجتمع. وحدنا هنا والله العلي العظيم هادشي تيعصب، حدنا هنا. ونتمنى على الله ما هاد الفيديو لا كان ممكن دعموه باللايكات، الله يعطيكم الستر، وكثروا تعاليق، وشكرا لكم. ما تنساوناش اللي دخل معنا يدير لنا يتابونا معنا لما مابونيش، وما تنساوناش من التعاليق والجيمات. والسلام عليكم ورحمة الله.